السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم اللحم بالبرقوق. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير وفرجه ممتعة. ونبدا بسم الله على بركة الله. هنا عندي كمية ديال اللحم على حساب افراد العائلة، نتوما غديروا الكمية اللي بغيتو. هنا عندي ضامه ديال الزعفران مع كاس ديال الماء، عندي نص معلقه صغيرة ديال الثوم بودره، ومعلقة صغيرة ديال السكينجبير، وعندي هنا 3 ديال الفصوص ديال الثوم، عندي هنا الملح على حسب الذوق، عندي معلقه صغيرة ديال العطريه ديال اللحم، ومعلقة صغيرة ديال القزبر يابس، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، ومعلقة صغيرة ديال الابزار. هنا ضفت الملح، سكينجبير، ابزار، عطريه اللحم، قزبر يابس، خرقوم، هنا ضفت الثوم، وثوم بودره. هنا ضفت ضامه ديال الزعفران وغنخلط هاد التوابل، وغادي نلبس هاد التتبيله مزيان للحم، وغادي نغطي عليه ونخليه يرتاح واحد الساعة، ومن بعد عاد باش نخدم به.